guys, welcome back to my channel. كيفكم؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله تكونوا تمام. اليوم حنعمل هذا الميك اب لوك. أوكي، فيديو اليوم هو بس ايز لوك مش فيس لوك، مش لوك كامل يعني. حيكون بس مفوكسين على الايز لوك. اليوم هيك اللوك شوي جريء غامق، فيكم تقولوا سهرة ميبي. اوكي، انا سهرة مو سهرة بطلع هيك بفرق معي. فهذا هو اليوم الفيديو. بتمنى تتسلوا وتحضروا الفيديو للآخر واكتبوا لي بنهاية الفيديو إذا عجبكم ولا لا. enjoy watching. اللوك اليوم هيك سريعي. أنا وجهي already عملته. بظن أنه خلص يعني شفتوه بالفيديوهات السابقة. كيف بحط فاونديشن، كيف بحط الكونتور، كيف بعمل كل هالأشياء هاي. فاليوم اللوك هو بس ايز لوك. اوكي، رح استخدم من كايلي كوزماتكس. انا عندي اول باليتس عملوهم، عندي the bronze palette رح استخدمه، ورح استخدم the holiday 2016 palette. اوكي، انتو فيكم تقربوا للالوان اللي انا عم بستخدمه. طيب، اول شي رح استخدم هذا اللون. اوكي، ورح احطه عند الكريس. تمام، ومندمج منيح. اوكي، وبنفس اللون رح احطه على اللور لاش. هلا رح اخذ هذا اللون اللي هون. اوكي، ورح ادمجه عند الكريس مع اللون اللي قبله بهالطريقة هاي. شوي بس، ما كتير. كتير بحب اشتغل بهالالوان، بحسها بتفتح العين. هلا من الهوليداي 2016 باليت. اوكي، هو كتير قديم هذا الباليت، صارله شي 4 سنين. رح اخد هذا اللون اللي هو كتير غامق، ورح احطه على الانر كورنر والاوتر كورنر، يعني على طرف العين من جوا ومن برا. فبتطلعوا هيك كأنه أكلين بوكس. تمام، وبعدين مشان تخففوا بندمج. فدايما خطوة الدمج هي كتير مهمة عشان ما تطلعوا عن جد كأنكم أكلين بوكس. هلا إذا إجا بالنص عادي، لأنه بدنا نحط كونسيلر هون. فأهم شي هلا ندمج الألوان منيح
اوكي تمام، هيك بتطلع معكم. تمام، هلا ناخد نقطة كونسيلر، اي كونسيلر انتو عندكم، ونحط هون بالنص. بس ما بنطلع كتير لفوق، اوكي؟ هيك نقطة نقوطة بس هيك، عشان هلأ اللون اللي بدنا نحطه هون يندمج معنا. طبعا أنا هون عندي حقل تجارب دايما على هالإيد وهون أوكي. فهلأ رح أخذ هذا اللون اللي هون ورح أحطه فوق الكونسيلر. هو غامق بس هلأ بدنا نحط فوقه لون تاني ونفتحه. طبعا ندمج وندمج. هو يعني تقريبا نفس اللون المات بس فيه لمعة. تمام، وهلأ رح ناخد هذا اللون اوكي وحنحطه فوقه هيك ونطبطبه. طبعا هلأ بندمج الأطراف. ما بيطنطن موبايلي إلا أنا عم بمكياج. ما بعرف كيف يبين لكم إياه بصراحة، بس اللونين مع بعض طلعوا هيك خياليين خلاليين. يعني حاسة في هيك سبيس على عيوني. تمام، هلأ من البرونز باليت رح اخد هذا اللون وبدي احطه قريب اللور لاش. لازم هيك، اذا ما عملت هيك ما بيزبط الميك اب. خلص عادي مثل الماسكارا. هلا باخد من هذا اللون شوي مرة تانية وبدمجهم مع بعض. طيب هلا بدمج الألوان
طبعا فيكن تكتفوا هيك وفيكن تحطوا ايلاينر. اوكي والله ماني عارفانه، يعني حاببته هيك وحابه احط ايلاينر، ماني عارفانه. اوكي شوفوا هذا هو شو اسمه. بس حبيت اخبركم انه هذا مكياج سهرة بامتياز، فبظن اني ما رح اعمل ما رح احط ايلاينر، رح احط ماسكارا. طبعا الماسكارا تبعتي اللي انا بحبها I love extreme lashes crazy volume mascara by essence، ماسكارتي المفضلة. وطبعا كالعادة بحب لكم انه فيكم تركبوا رموش اذا بتحبوا، كمان شي بيرجع لكم. انا ما بقدر اركب رموش لانه بتحسس منه، بصير ببكي وبدمع، ببكي وبدمع. ولا انا بنفسي يعني بنفسي احط هيك رموش واطلع هدول هيك شوي تاني حطير. طيب هلا خلصنا ماسكارا. هاخد هذا اللون الفضي وراح احطه على، شوفوا كيف، على الاوتر كورنر. وشوي فوق الألوان هون نقطة بس هيك. تمام، وبخففه وبحطه هون. عند علامة الحاجب وبخففه. اوكي، ولأنه مكياج العيون قوي رح استخدم على لبس لون شوي انه مش قوي. اوكي، فرح اخذ ليب Euphoria من ميك اب ريفولوشن، وهذا بالشيد كارما. هو شوي جلوسي وخفيف بنفس الوقت. وبس بهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. هذا هو اللوك، خلصناه. تمام، ان شاء الله يكون عجبكم اللوك، وان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. فيديو سريعي وبس هذا هو. اوكي، بس مثل ما قلت لكم اي شيء انا بستخدمه فيكم تنقوا نفس الالوان replacement او substitute للالوان اللي انا عم بحطها وبس. فبحب اتشكركم كتير لحضوركم للفيديو. اكتبوا لي بالتعليقات اذا عجبكم هذا اللوك او لا، شو رأيكم فيه. وانا بعرف انه انا عم بتأخر شوي بفيديوهاتي لبي ما تنزل، بس والله الحمل متعبني، وهلا هيك اخر فترة يعني حتى نفسي ضيق. فان شاء الله على خير، ادعوا لي واكتبوا لي حتى تعليقات هيك حلوة إيجابية. إن شاء الله يومكم حلو وسعيد وإيجابي مثلكم. ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس، تعملوا لي لايك على الفيديو إذا عجبكم. أوكي، وخبروني. ما تنسوا كمان تعملوا لي فولو على الانستغرام، دايما بنزل أشياء هيك جديدة، ميك اب، طبخ، حياتي. فبليز اعملوا لي فولو ولايك وسبسكرايب وشير وكل الاشياء هاي الحلوة اللي مثلكم.
تمام. بتمنى لكم يوم سعيد حلو مثلكم. Take care. Thank you for watching. Bye.